وشنو هي الامنية تاعك؟ الامنية تاعي نجيب الباك ان شاء الله ونفرح ماما الله يرحمها اللي توفات، هذا كان حلم ديالها نجيبوا الباك الله يرحمها. كانت قبل ما تموت هذا هو الامل ديالها، كاع تخدم دائما على جنة باش تشوفنا متفوقين على كاع الناس. الله يرحمها، نتمنى لها دائما بالرحمة رغم بعيد عليا. كي واجدة الباك؟ وجدت له بالعقل. هايك quelle branche؟ scientifique. علوم. ان شاء الله يا رب. كي واجدة هاد السمانه déjà ما بقاش بزاف، والله راني وجدت له، مستعدة عليه ان شاء الله. باك ربي نجحنا، هذا ما كان ندعو نجحنا كاع يدك يا ربي.